اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي قد مد إليك الخاطئ المذنب يداه بحسن ظنه بك. إلهي قد جلس المسيء بين يديك مقرا لك بسوء عمله وراجيا منك الصفح عن زلله. إلهي قد رفع إليك الظالم كفاي راجيا لما لديك، فلا تخيبه برحمتك من فضلك. إلهي قد جثى العائد إلى المعاصي بين يداك خائفا من يوم تجثو فيه الخلائق بين يداك. إلهي جاءك العبد الخاطئ فزعا مشفقا ورفع إليك طرفا محدرا راجيا وفاضت عبرته مستغفرا نادما. وعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي مخالفتك وما عصيتك إذ عصيتك وأنا بك جاهل ولا لعقوبتك متعرض ولا لنظرك مستخف، ولكن سولت لي نفسي وأعانني على ذلك شقوتي وغرني سترك المرخى علي. فمن الآن من عذابك من يستنقذني وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني. فيا سوتاه غدا من الوقوف بين يديك إذا قيل للمخفين جوزوا وللمثقلين حطوا، أفمع المخفين أجوز أم مع المثقلين أحوز. ويلي كلما كبر سني كثرت ذنوبي، ويلي كلما طال عمري كثرت معاصي. فكم أتوب وكم أعود، أما آن لي أن أستحيا من ربي. اللهم فبحق محمد وآل محمد اغفر لي وارحمني يا أرحم الراحمين وخير الغافرين. ثم ابكي وضع وجهك على التراب وقول ارحم من أساء
واقترف واستكان واعترف. ثم ضع خدك الأيمن وقل إن كنت بئس العاب فأنت نعم الرب. ثم ضع خدك الأيسر وقل عظم الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك يا كريم. ثم عد إلى السجود وقل 100 مرة العفو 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 العفو. وصل يا رب على محمد وآله